الحق حتى لا أطيل عليكم، لا أطيل على الملا. إلى من خان البلاد حصرا، لا أعني طائفة من طائفة أخرى، إلى من خان البلاد حصرا. سئمنا منكم يا سارقين، فيا أهل الكراسي ما القضية؟ أأنتم برلمان أم لصوص؟ أأنتم ساسة أم داعشية؟ كشفنا المسرحيات، لذا حذاري أن تعيدوا المسرحية. ريحة بوككم وصلت لسابع جار، وزحاف بطونكم عابر الغربية. التقشف كون مو بالنفط لو بالماي، تقشف بالكذب سوونا شوية. ندري البرلمان، ندري البرلمان، ريحة بوككم حتى لا تحسب على الشعراء أنها بلغة المجتمع وبلغة الشعب العراقي. ريحة بوككم وصلت لسابع جار، وزحاف بطونكم عابر الغربية. ما ردنا التقشف بالنفط والماي، تقشف بالكذب سوونا شوية. ندري البرلمان يضم حقوق الناس، ما ندري بهوتيل الحرامية. وطن وطن قاع ذهب ما بي لواث طحين، وطن قاع ذهب ما بي لواث طحين. شو تعطيني وجهك ابو المالية؟ هذا المالات مو مالات بيك، لا لا لا. وهالايام التقشف حيله شرعية. عيني تقشف شغل، متقشفين مو يهدوم، مو تحسين وضعية. نصرح للنفط صافي قبل ونبيع، شا هسه النفط خابط. تشد لابنك خطورة وهو بالكاروك، تشد لابنك خطورة وبعده بالكاروك، ورواتب خالتك 200%. ليش اختلف عنك؟ ليش اختلف عنك؟ جابتك بنت شيخ كان جايبتني منين؟ كرديه، عراقي عراقي. تعال اشتم هدوم وريحه تدليك، العنبر واصل لطرقه الشفيه. يا البرلمان ليش اختلف عنك؟ جابتك بنت شيخ كان جايبتني منين؟ كرديه، عراق. اشتم هدوم وريحه تدليك، العنبر واصل لطرقه الشفيه. اللي يطب البرلمان بغير دولة ثقيل، اللي يطب البرلمان بغير دولة ثقيل. اسمحوا لي لكن هي هذه همومنا. اللي يطب البرلمان بغير دولة ثقيل، يطب بلا مشروع، حكاية شعبية. واحنا البرلمان تقول ابو العطار لا ابو جايبه مطب بلا قونية. كلها ومن نسولف، كلها ومن نسولف. لا تسولف، لا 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 تسولف، عيب عيب. ظل ساكت، ظل ساكت. شقل لك دولة شيعية، دولة شيعية. القديم الله يستره يصيح ماكو فلوس، الجديد يصيح من بايق الخرجية. شأن الحرام وش بيك بإصلاحات مقرود انت شا تنفع اصلاحية. تريد تطبق اصلاح على ابو الحصين الا تصدر اصلاحات واوية. قبل ما نشتغل، قبل ما نشتغل، قبل مقرود انت شا تنفع اصلاحية. تريد تطبق اصلاح على ابو الا تصدر. قبل ما نشتغل هل ما نقول نريد قضيناها يا واجب يا فرارية. هسه هذيك هينا المشكلة، لهالساعة نطلع للشغل بس ماكو يومية. ضيعت لنا جيل من الله لا ينطيك، ضيعت شردت لنا طلعت لنا جيل من الله لا ينطيك. وعسنها بعافيتكم دعوة حشدية. تدري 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 ابن الشهيد السنة هدومه صغار وشاب قبر ابوه ويريد عيدية. تدري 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 ابن الشهيد السنة هدومه صغار ولازم قبر ابوه ويريد عيدية. تدري ام الشهيد شباعت من العوز، باعت ثوبه حتى تجيب الاضحية. تحتار العرامل، تحتار العرامل كل شهر ما بين بيعت ثوبها وبيعت الزوليه. هم تدري بحضرتك ما براسك خير، عندك علم ما عندك انسانيه. ملت عجايزنا من الدعاوى عليك، اش كثر ذبا شيل وقت الغروبيه. وبعد ما راح ندعي، بعد ما راح ندعي الظاهر احنا ركاك راح نحشم النعمة العراقية. نقل العنبر المشخاب ويدعو عليك شيف الطرت شافه بقطع الأمية.